جبت لكم خمسة ديال les produits اللي vraiment مازالين جداد، les produits اللي غادي يخدموا لنا مزيان. غادي تشوفوا، غادي ندخلوا vraiment في ال détail، بشحال غادي نشريوهم، بشحال نبيعوهم، ال ads كيفاش غادي نديروا لها، وغادي نمشيو نشوفوا la compétition كي دايره، وغادي ندخلوا في le site ديالهم وغنديروا analyse ديال ال site ديال la compétition. و vraiment les sites اللي جبت لكم واعرين بزاف، بغيتكم تانسبيراو منهم. بقاو معايا في la vidéo. Les produits اللي غادي نشوفوه هما هادو. غادي نبارطاجي معكم هاد ال document هذا لتحت في la description الا وصلنا 1000 like. D'ailleurs la vidéo الفايته اللي هضرنا على DeepSeek و l'intelligence artificielle، قلت لكم الا وصلنا 1000 like غادي نبارطاجي معكم ال prompt. ال prompt راه كاين تحت la vidéo، راه حطيته لكم هنايا. La vidéo راه قربت توصل 1000 like، حتى هادي تفرقع ديال les likes باش نبارطاجي معكم هاد ال fichier كامل. راه فيه كلشي، ال source منين تجيب ال produit، ال compétition، vraiment كلشي كاين هنايا. Premier produit اللي غادي نشوفو هو ال Safety Hammer. غادي نوريكم كيفاش كيخدم، غادي نشوفوا ال ads ديالو، عاد نشوفوا داكشي الاخر. هذا c'est un produit اللي multi-usage، غادي يمكن له يصلح بزاف ديال الحوايج. Alors j'espère يكون كيبان لكم. Alors انت كتشوف فيديو قصيرة فيها 5 secondes، غادي تصلح في تيك توك وتصلح في فيسبوك، انستغرام. هذه الناس الكبار اللي ما كيقدوش يهبطوا من الطوموبيل، لاقاش الناس كبار كتكون الطوموبيل هابطة شي شويه، باش يوقف منها très très difficile. Donc هذا واحد dispositif plastique aluminium، وانت تشوف كيدخلوا في ديك البلاصة فاش كيقفل ديال الطوموبيل، باش كيتسد الطوموبيل. راه كاين في الطوموبيلات كاملين، donc يصلح toutes les voitures باش كيمكن له يبرك عليه بحال هكا، بحال accoudoir. Donc ال wow effect كاين، وغادي تشوف كاين بزاف ديال les vidéos هنايا يمكن لك تانسبيرا منهم. Vraiment top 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 top. دابا هادي كاينه هكا وكاينين les variantes ديالها. Alors كاينه هادي مثلا، هذا مرة يجيبوا مراة مرة راجل، mais toujours personne âgée، personne كبيرة في l'âge. هادشي تقريبا 2 دولار، غتبيعو حتى 49 دولار. نوريك ال fournisseur ديالو في AliExpress. Alors كنوريك في AliExpress غير par simplicité، mais يمكن لك تلقى ال produit وتصيفطو l'agent ديالك باش عندي يمشي يسورسي لك. Bon، ال produit كيدير تقريبا 2 دولار، free shipping. كيوريك les autres usages ديالو، يمكن لك تهرس زعما الجاج ديال الطوموبيل، parce que شحال من واحد كيما قلت لك يمكن له يتكونسا في الطوموبيل وما يقدرش هذا، شي accident ولا شي حاجه، كيما قلت تهرس به الجاج. فيه واحد اللعيبة aussi باش تقطع السمطه هنايا، نشوف فين كاينه. ها هي هنا، je sais pas واش كيبان لكم، واش كيبان لكم مزيان هاد البلاصة هادي. شتي فيه بحال واحد lame de rasoir هنايا باش يمكن لك تقطع السمطه، فهمتي؟ Parce que السمطه يمكن لها تكوانسا. ما فيه شي لعيبات اخرين، mais bon، plus important فيه واحد ال LED light باش تضوي وصافي. Mais bon، زعما اللي مهم فيه بزاف هو هاد اللعيبات ديال باش تهبط من الطوموبيل. Vraiment super produit. نشوفوا ال compétition كي دايرة، ال site ديالهم واعر. Directement كنعرفوا مع من كنهضروا هنايا، راه سيبلتنا شنو هي les vidéos. Je pense produit باين هذا vraiment عنده مشكل باش يهبط، راه ماشي زعما كيتفلى، باين عنده مشكل. هادي تاهي je pense la même chose، que des personnes اللي كبار ف l'âge. Voilà باش كتعاون، كتبان لك vraiment محتاجه ال produit، ماشي و c'est un produit اللي ما غاليش بزاف. La même chose تاع هذا باش يركب dans les deux sens. شوف واش ندير لنا اخر هنايا. Voilà، que des personnes âgées اللي عندهم مشاكل. Voilà، top top top. Alors présentation ديال ال produit واعرة بزاف. Alors الا شريتي واحد كيعطيوك واحد gratuit، 49 دولار، وكاينه l'offre الثانية كتشري جوج وكيعطيوك جوج فابور plus ال free shipping. Alors كيعطوك معاه aussi e-book كيهضر لك على l'arthrose اللي la valeur ديالتو 15 دولار. كيعطيك e-book اخر ديال les exercices، وكيعطيك aussi واحد la piste audio ديال la relaxation. Généralement هادو شي حوايج اللي غادي يعجبوا هاد الناس هادو. داكشي باش كنقول لكم دائما خصنا نديروا واحد l'offre. دابا الا بان لكم هنايا غادي نعطيهم e-book، غادي نعطيهم واحد la piste audio، وغادي نعطيهم une offre زوينة هنا. الا شريتي جوج كنعطيوك جوج فابور، الا شريتي واحد كنعطيوك الاخر فابور، وهنا كنزيدوك ال free shipping. لاقاش l'objectif ديال ال vendeur هنايا انه يماكسيميزي ال panier moyen ديالو. انت كتلاحظ ان ال produit كنشريوه ب 2 دولار وغادي يمكننا نخرجوا منه 89 دولار. Bon، 2 دولار، نقولوا حنا 4 دولار، غادي نخرجوا منه 89 دولار. Vraiment produit très haute valeur ajoutée. Le site ديالهم برافو، زعما top. ال site ديالهم واعر، انسبيراو منه. Vraiment كيكوشيو les cases كاملين، les couleurs مزيانين. انت كتلاحظوا ديما كيخدموا ثلاثة ديال الالوان globalement، الزرق، البيض والكحل. وعندهم d'autres produits، parce que هما c'est dommage انك تكون بعتي produit الناس اللي كبار ف l'âge، راك عارف انهم غادي يحتاجوا d'autres produits. Donc هنا باش نصايبوا لهم emailing، باش نصايبوا لهم retargeting، باش نعاودوا نصيفطوا لهم des produits اللي غادي يحتاجوهم. علاش ال marketing شنو هو؟ هو اننا نبيع un produit ونعاود نبيع ونعاود نبيع باش نشد ال client في واحد la durée اللي طويلة باش يشري من عندي وغادي يشري من عندي. قبل ما ندوزو le deuxième produit اللي بغى يتقيد معنا في les coachings e-commerce، ونصايبو مع Stripe، كنصايبو معاك ال process كامل، كنشوفو معاك ال produit اللي غادي تبيع، كنشوفو معاك le site، كنشوفو معاك la structure juridique ديالك، كنصايبو معاك Stripe، وكنصايبو معاك ال marketing. Donc process كامل de A à Z من نهار كتبدا حتى كتولي كتبيع. راه عندك le lien dans la description، كتهبط la vidéo، كتمشي تكليكي وكتهضر مع ال support ديالنا. الا عندك des questions تما كيمكن لك تحطهم ليه، غادي يفهم لك comment ça se passe. ولا بغيتي تقيد معنا مرحبا بك. Le deuxième produit هذا jouet pour les enfants، انا نوريكم كيفاش داير. Alors هنا خدمت Minea باش نقلب على les produits. هادشي راه exceptionnel. شو la vidéo كيفاش دايرة. هاد le genre de vidéo راه ماشي كيتبارطاجا، راه t'as l'impression que vraiment ديال بصح. ولكن عرفتي اللي عجبني في الخدمة ديالتهم، انا حنا ندخلو باش نوريها لكم دابا، مخلطين بين des vraies images بحال هادي. هنا كندخلو في ال AI، je sais pas واش كتبان لكم ولا ما كتبانش لكم. راه produit بال AI هذا، حتى هذا بال AI. شوف، vraiment c'est très très bien fait باش كيعطيوك l'illusion ان داك ال produit كيتصايب à la main. Alors هادي première publicité، راه كاين بزاف ديال les pubs كاين في تيك توك، راه خدام vraiment مزيان. Alors ندخلو نشوفو ال sourcing منين تجيبوه. حتى هو خديت لكم AliExpress، mais كيما قلت لك راه bien sûr AliExpress غير pour la facilité. شريت 8 دولار، غادي يمكن لك تعاود فيه البيع من 29 حتى 39 دولار. و bien sûr ما غاديش تخدم تا produit produit، يمكن لك تبيع des packages بحال كيما شفنا قبيلة في le site. Alors نشوفو le site ديال ال concurrent كي داير. حتى هذا site vraiment زوين عندهم. هو كيقول لك انه technologie allemande. كتسمى technologie allemande كيسحبك BM، راه مصنوع في الشينو. OK، technologie peut-être فكروا فيها ولكن مصنوع في الشينو. ما كيقولكش زعما مصنوع في المانيا، كيقول لك التكنولوجي ديال المانيا. Des généralement كيديروا لك هذه القضية هذه باش كيحميو راسهم. ال produit راه مصنوع في la Chine ولكن OK ال technologie ديال المانيا. Alors كيبان لك vraiment réaliste. هذا je sais pas واش التصاور ديال بصح ولا ديال ال AI، والله ما بقينا كنفرقوا. Je pense ديال بصح. Non non، ديال بصح، ديال بصح، التصاور ديال ال produit. Mais tellement ال produit كيبان لك réaliste وكيتحرك، فيه des petits moteurs لداخل باش كيتحرك. انتوما شوف la vidéo كيفاش كيدير. Alors شحال؟ Bon، خصنا نقلبوا le site بالدولار وخرج لي بالدرهم هنايا. خرجوا بالدولار. دايرين لنا هنا ال possibilité باش نشريو ال package، دابا نشريو بثلاثة ولا بهذا، ولكن ما كيبانش ليا هنايا. دابا شتي، انا ما كيعجبنيش باش كيبغي يديروا بحال هكا. انا كيجي شوية شحال من بوطونه ديال ال paiement. صراحة c'est mauvaise idée. دير ليه بوطونه وحده وتا ليه عاد تصيفطو حتى الكارت، عاد تصيفطو باش يختار زعما ال moyen de paiement. زعما franchement هادي j'aime pas du tout. وهنا ما كنفهموش مزيان، هذا c'est un défaut اللي كاين في le site. بغيت انا نشريهم بثلاثة مثلا، بشحال غادي تقاموا عليا؟ انا ما كيقولش ليا بشحال. شوفوا add to cart، بشحال يخرجوا منا الا داروا ثلاثه؟ OK، كنسيفيو هنايا، ولكن 28 الا ضربتها في ثلاثة كتجي تقريبا 90. واش حيدوا ليا؟ ما حيدوا ليا والو انا. شتي ها باش كيهربوا les clients الناس، parce que هنايا OK راه عاطيني الثمن. J'ai pas compris. En fait خداو هاد الثمن وضربوه في ثلاثة. Mauvaise idée. علاش خمسة ديال les objets؟ ما عنديش، لا ما عنديش خمسة، عندي ثلاثة. باش كيخربقوها هما. L'idée عندهم vraiment واعرة، ولكن هنا خاصهم شي حاجة. OK، هادو كي اكتيفيها لي par défaut. OK، compostable pack، انا نشري compostable ب2 دولار. انت بغيتي دير الخير في la planète ديرو نتايا، ماشي انا اللي غنديرو à la base. دابا شتي هذا هو. Voilà هادشي علاش كاين خمسة هنا. بحال تقول هنا كيفورسيو لك un peu la vente، وهادي ما مزياناش، vraiment ما مزياناش، parce que هنايا انا عوال على واحد الثمن وصيفطتيني لهنا واكتيفيتي لي هادو par défaut وما ربحت حتى حاجة هنايا. انا كيسحبني غادي نشري ثلاثة وغادي تنقصوا ليا. Donc هنا فهمتي، y a moyen انكم ديروا la concurrence لل produit vraiment. Après bon، ال produit كيبان زوين، les mouvements ديالو كيبانو مزيانين. هذه مصنوعة بال AI، ولكن تصاور واعرين، تصاور بحال هكا راه كيتبارطاجيو. وهذه حتى هي بال AI. Voilà، صايبو بليد c'est ça. ها الاخطاء بداو كيبانوا لنا الصراحه، بداو مزيان. هذه ما عمركم ما ديروا 5 ديال les étoiles، parce que 5 ديال les étoiles كلنا عارفين ان ما يمكنش تشد 5. ضروري ان بنادم واحد يدير 4 étoiles، واحد 5 étoiles كاع الا كان le produit top top top، وغادي تجيب في الاخر واحد la note بين 4.6 حتى 4.8. 5 ما يمكنش. وهنايا ما دايرين حتى شي تصويره ديال ال review، هادي mauvaise chose. En apparence le site كيبان مزيان، عندهم le thème زوين، les couleurs مزيانين، mais كاين اخطاء quand même. 1600 review، OK، فينا هما؟ واخا تعيا ما تشارجي هنا ما تلقاش تصاور، هذا هو المشكل ديالهم. Bon، mais bon، le produit كيبقى vraiment واعر. Alors ما تعطلوش في هذا، ندوزو le produit suivant. هذا الناس اللي كيبغيو يحيدو stress، سميتو stickers therapy. Alors نحيد هادي، نوريكم le produit كيفاش داير. هادي très très à la mode، انت تشوف. Bon، هذا واحد كيبيع لك stickers بحال هكا مفرقين، وانت tu dois refaire داك ال dessin اللي شتي، et ça prend du temps. و عرفتي ملي كتكون كتخدم شي حاجة اللي qui ne nécessite pas مثلا la réflexion، ما كنقولكش انها تلعب jeu d'énigmes ولا هاد شي حاجه، لا ساهل، غير كتجي كتلصق هادي هنا بحال ال coloriage، بحال الخياطه، بحال داكشي كامل. ها انت كيوريك هنايا. Bon، vidéo طويلة باش كيوريك vraiment كامل داكشي كيفاش كيدار، mais c'est un super produit اللي داروا بزاف ديال les vues، بزاف ديال les partages. انا نقول لكم شحال يمكن لك تشريه. يمكن لك تشريه بشي ما كاملش دولار واقيلا. راه هي هادي، ما كاملش دولار، ويمكن لك تبيعو بديك 12 دولار. ولكن غادي تشوف انك يمكن لك دير des packages كبار، علاخاطش un produit اللي خفيف، ما transport ديالو ماشي شي حاجه، يمكننا نصايبو des variantes à l'infini، vraiment كاين ما يدار. Alors نشوفو le site ديالهم باش نوريكم شنو داروا فيه. Le site ديالهم عطيتو 7 على 10، mais site الاول اللي وريتكم parfait. Alors site نقي، site عندهم مزيان، كيعطوك la garantie ديال 30 jours. ها انت اللي قلت لكم عمركم ديروا 5 على 5، 4.8 هي la note لي، 4.6 4.8. Bon، هنا كيفهموك انك تحيد la pression، تحيد stress et cetera. Alors هنا livraison 10 ايام. الا كانت عندك livraison بالزربه مزيان انك تقولها les clients ديالك. راه بحال هاد ال produit تا هو كانت عنده livraison بالزربه je pense، واخا غير dropshipping كاملين، ولكن كيليفريو بالزربه، غيكون عندهم un agent ولا شي حاجة ما على ما يشارجي. ملي كتجي هنا تكوموندي كيليفريو je pense en 5 jours même pas. دابا اليوم le 5، هما غادي ليفريو le 10، 5 jours، فهمتي؟ ملي كتكون هذا c'est un argument de vente. Alors فين وصلنا؟ Voilà، هذا نحيدو علينا. دخلنا la page ديال داك le site. Alors شتي هما كيفاش كيكون، parce que ال produit رخيص، produit واحد كيدير 12 دولار. حنا c'est pas intéressant pour nous باش ندير الاشهار، نشري ال produit ولا باش نربح هاد la marge قليله. Donc شنو كيديروا هنا؟ غادي يبيعوا لك بال package، parce que généralement ما غاديش تشري واحد، تشري جوج، ثلاثه، اربعه، باش parce que دغيا غادي تسالي دوز فيه مثلا. Je sais pas، ça aurait été intéressant باش يديروا لنا شحال ديال الوقت غادي خصنا باش نساليو هاد بحال البوزل، تكون شي 3 السوايع، 4 السوايع peut-être، je sais pas. Donc هنا كتشري 9 وكيعطيوك 4 gratuits، 8 كيعطيوك جوج، 6 كيعطيوك واحد gratuit. واحد l'offre كتبان quand même واعره. وهنا ال package ultimate الكبير كيدير 99 دولار، فيه 24 set، راه كتيكونوميزي 140 دولار. هادي offre زوينه، ولكن ce qui aurait été bien هو اننا نشوفوا les دوك les fresques كلها، دوك les puzzles كاملين، ما داروهمش، ما كيبانوش لنا هنايا. Voilà، شتي كيبان لك بنادم جالس بحال هكا كيحيد stress، ما كيبقاش شاد التليفون. Voilà، كتشد واحد la pince، je sais pas واش كيعطيوك هاد la pince معاه ولا ما كيعطيوش. Ça serait bien انهم يعطيو la pince، parce que فين نلقى هاد la pince انا؟ وصعيب انك تلصقو بيديك، فهمتي؟ Parce que داكشي صغير بزاف. Produit top واعر. Voilà، كيوريك كيفاش كيخدم، top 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 top. Produit زوين، produit زوين، فكرة واعره. 30 يوم ديال ال garantie، garantie produit ما عندهم ما يوقع له، داكشي باش كيعطوك 30 يوم. برافو، ما عندي ما يتسالهم. هذا idée ديال ال projet زوينه، فهمتي؟ يمكن لك تخدم عليه في ال long terme. C'est un produit اللي غادي يخدم العام كامل. بحال هاد les projets اللي كيعجبوني، كتجيب un produit، كتبني عليه واحد l'histoire، واحد ال marketing، وكتخدم sur le long terme، ماشي بحال داك اللي كيجيب un produit، كيحاول يبيعو pendant 2 3 jours، ما كيخدمليش، كيدوز لواحد اخر. Non، c'est pas comme ça que ça marche. شوف، ملي كتكون كدير dropshipping، دير راسك بحال عندك stock. Imagine-toi ان عندك stock ديال 5000 دولار خصك liquider، شريتي. Parce que la plupart ديال الناس ملي تكونوا كيديروا dropshipping يقولوا oh okay، ما عنديش stock، ماشي مشكل، ندوز ال produit اخر، عاود يدوز ال produit اخر. ولكن كينسى انه كيضيع la publicité. مزيان ملي تلونسي واحد ال business ما ديرش plan B. كاين ال plan A، ال plan A خصو ينجح. الا ما نجحش ال plan A راه مشكل كبير. ما ملي كيكون عندك ال plan B، كدوز لل plan B وكدوز لل plan C وانت غادي. Quatrième produit حتى هو كيحيد stress، غنوريكم كيفاش كيخدم. هذا واحد l'instrument كي vibrer à 128 hertz. Alors كاين بزاف ديال الناس اللي كيامنوا بهاد القضية ديال les énergies، ب les vibrations وداكشي كامل. كنامنش بداكشي انا، ولكن الا كان داكشي كيدير لهم du bien، علاش لا؟ Alors واش كاين الصوت؟ بغيتكم تسمعوا الصوت ديالهم. ما كاينش الصوت. Voilà، كيبان لك ان ال produit كي vibrer. Généralement الناس ديال اليوغا، الناس ديال les énergies spirituelles، داكشي كامل، كيقول لك انه كيحيد les douleurs. كتلصقو مع ديك البلاصة اللي كتحرقك وكيحيد les douleurs. Bon، clairement bullshit، ما كايناش، ولكن كاين الناس اللي كيخدم عليهم داك l'effet placebo. ما تصورش الناس اللي كيخدم عليهم l'effet placebo. راه vraiment كاين des études اللي كيخلعوا par rapport لهاد القضيه. كيشدو deux groupes، كيعطيوهم مثلا غير باراسيتامول ديال حريق الراس. واحد كيعطيوه باراسيتامول ديال بصح، واحد كيعطيوه بلاسيبو. وهذاك اللي كياكل البلاسيبو حتى هو كيتحيد ليه الحريق ديال الراس. علاقاش parfois l'esprit كيغلب على le corps. وقيلا كاينه شي vibration، غير انا ما كنسمعش الصوت. لا لا، عرفت علاش. لقاش الصوت كيدوز عندي في les écouteurs، les écouteurs كاينين لهيه، داكشي كنسمع شي صداع بحال هكا، ما كيدوزش عندي في ال PC directement. Donc oui، كاين واحد le petit son. هاد ال produit كاين فيه بزاف ديال les variantes. كاين عندك 250 hertz je pense ولا 256. ما تقوليش دايرين 256. والله الا دايرين 256، بحال داك stockage ديال les octets، 128، 256، 1024. حنا غاديين. لا لا، كاينه 512 و 528. 528 هي l'exception. المهم كل واحد فيه مكتوب. Produit رخيص parce que ça coûte rien du tout، morceau ديال ال métal كي vibrer بديك la fréquence. نشوفوا le site ديال ال concurrent كي داير. Site مزيان، تا هما دايرين des packages وفيهم البرومو. الا شريتي ديال واحد 45 au lieu de 79، الا شريتي جوج 69، وحنا غاديين. وكيعطيوك معاه واحد la map ديال le corps في دوك البلايص اللي البلاص ديال les pressions فاش يمكن لك تحطو باش تضربو ي vibrer. C'est bien، c'est bien. وكيعطيوك شنو هذا ديال 528 هو اللي شنا ليه. Je pense كيعطيوك واحد اخر ديال 528 exactement. Franchement top، واعر. الا خديتي ديال 89 دولار، هذا هو اللي كيبريك complètement. صافي، كتشري هذا كيبريك غير هذا، ولكن هذا ديال 528 كيبريك كلشي. Franchement top، ما عندي ما يتسالهم. Mais site bien fait، les couleurs انتما كتلاحظوا bien fait، تصاور ما عندي ما يتسالهم. وشتي راه ماشي راه خداو داكشي je pense غير من AliExpress، mais داروا خدمة نقيه. Package spécial، هنا غادي يفهموا ليك ال process لاش كيصلاح، كيفاش كل fréquence لاش كتصلاح. ما عندي ما يتسالهم، vraiment top. وكاين الناس اللي كيامنوا بهذا الشيء. ال review بالتصاور perfect. هذا site يمكن لكم تانسبيراو منه، خدمة نقية ديال بصح. Dernier produit، الناس اللي كيطلقوا الموسيقى بالليل، ما كيتنفسوش مزيان وكيطلقوا الموسيقى. Alors نشوفوا ال produit كيفاش داير. Voilà، كيوريوك هادي مع الاول كتخلعك. La solution هي داك ال petit produit اللي كتدخل في فمك. Voilà، باش كيبقى واحد l'ouverture باش كيتنفس مزيان بنادم. الشيء كيبين لك انه كيخرج شوية la mâchoire لقدام. انتم غتشوفوا في ال produit في اللي مشيت لقيت لكم، كاين واحد ال vis كتفيسيه باش يكون en fonction ديال كل واحد. Publicité زوينه، stock limité. Alors نشوفوا. Je pense فهمتوا علاش كيصلاح. نشوفوا le site ديالهم ونشوفوا ال produit اللي غادي نسورسو. produit كيدير واحد تقريبا 4.5 دولار، يمكن لك تبيعو ب 29 دولار. site mono produit يجيك مزيان. Alors كما قلت لكم، شتي هنا كاين واحد ال vis، انا كتبان لكم هنايا، je sais pas يبان لكم، كاين واحد ال vis باش كيزيروا واحد اللعيبة هنا باش كتادابتا كل واحد. BPA free، donc ما كاينش مشكل. produit زوين، تبع لهم تما مزيان في AliExpress. Alors هذا le site هو vraiment خدمة نقيه، كيعطيوك 30% ال remise مزيانه. سموه Sleep X Zenova. هادشي كيدخلوا داك le mot zen زعما هذا باش الناس مزيان. تما les couleurs بقاو في داك le bleu، علاقاش généralement le bleu كيريح العين وبنادم كيحس ب la confiance. ملي كتكون un site en bleu كيحس ب la confiance. Rouge كيكون agressif داكشي. Généralement des couleurs بحال هكا زرق، بحال داك اللي شفنا قبيله، هاد la couleur ديال le vert مخلط مع الزرق تا هو مزيان. بقاو généralement في هاد les couleurs، c'est une bonne idée. Alors facile à utiliser، ما كتحتاجش انك تمشي عند ال dentiste باش يصايب لك ال moule على فمك. كيحيد l'apnée du sommeil، كيحيد الصداع ال partenaire، هذاك الشيء كامل. وعندك alors deuxième pack، كتشري جوج وكينقصوا لك الثمن. Alors كدوز من 39 59 دولار، بيناتهم فرق ديال 20 دولار، وكيزيدوك عرفتي ديك باش كيسدوا العينين باش تنعس مزيان. Alors هنا كيبداو يفهموا لك شنو هما les causes du ronflement، تا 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 latex BPA، ما فيهش، ما كيمرضش، garantie 30 jours. هنا مزيانه هذا الشيء اللي كيبان لك هنايا، ولكن كاين risque الا شافوك هادو غادي يمكن لهم يتابعوك، غادي يسدوا لك le site ويسدوا لك Stripe وداكشي كامل. Donc من الاحسن انك ما تخدمش هاد les icônes بحال هكا، لاقاش هو à double tranchant. هو مزيان في الاول، ما كتكونش معروف، الناس غادي يشريو من عندك، ولكن غير كتبدا كتعرف شي شوية غادي يمشيو يسينياليوك وغادي يقطعوا لك le site ديالك. هنا كيوريك ال processus كيفاش كيوقع، l'apnée du sommeil، تا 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 تا. Vraiment site نقي. Voilà، وهنايا كيعطيوك هادي vraiment زوينه. تحبني كيعطوك application، ما كيعطوكش application، ما كيعطوكش application je pense. انت bon الا كانت عندك ديك la montre connectée باش كتمونيتوري الناس ديالك غادي تشوف la différence، c'est des résultats، c'est bien. Voilà ال foire aux questions، FAQ، عندي ما يتسالهمش هادو، خدمة نقيه. Mais كان عليهم يديروا تصاور باينين كبار شي شويه، بحال ما باينينش بزاف. 4.8 تا هما. Voilà، j'espère هاد الفيديو تكون عجبتكم. تفرقع دير les likes، خليو لي عندكم des questions في les commentaires، واللي بغى يتقيد معنا في les coachings e-commerce ويكون عنده Stripe تا هو، عندك le lien تحت la description. تهلاو لي فراسكم، تشاو.